كيفاش انه بغى يهاجر من المغرب بالضبط حتى لاسبانيا غير باش تقلب على حياة افضل، حتى الولد ديالك اللي تزاد هنا غيبدل حياتك كاملة. العمر ديال 16 سنة غيدخل لامين يامال في ظاهره ماشي ديما كنشوفوها. دري بهذا العمر داخل في ماتش رسمي اللي من بعد يتحول لنجم عالمي، حقق بطولات كبيرة وتوج باكبر الكؤوس القاريه، لكن الظروف ما كانتش كما بدا. داكشي باش ما تنساش معاك داك like و follow. خلينا نرجعوا للبداية. 1996 التحق منير النصراوي بالام ديالو في اسبانيا من بعد العيش ديال العائلة في المغرب، بالضبط في مدينة العرايش، بهدف تحسين الاوضاع والعيشه في بلاصة ما احسن. فمن بعد العيش مع الام ديالو في حي روكافوندا اللي كيتعتبر من افقر الاحياء في اسبانيا، بدا التفكير في انشاء عائلة. 13 يوليو 2007 غيتزاد لامين يامال من اب مغربي ومن ام من غينيا الاستوائيه، واللي سميت لامين يامال اختارها منير بسبب واحد الحاجة، بسبب المساعدة ديال جوج الناس ليه في وسط المشاكل والمعاناة اللي كان كيعيشها. وكما ديما في اي حومه فقيرة كتلقى فيها الكويريه، يامال كان ديما كيلعبها في الحومه ومع ولاد الدرب. العادي انه يدخل مع شي فريقه تما نيت باش يخوي داك اللعب اللي فيه، حتى كتجي الفرصة ديالو وكيشوفوه الكشافين ديال البارسا واللي كانوا ديما كيحضروا في داك الماتش ديال الفرق الصغار اللي حدا كاتالونيا انذاك. بعد الاختيار ديالهم ليه غتم المناداه على الاكاديمية لاماسيا اللي ما حدك جيتي وتقبلتي فيها عرف راسك بلي عندك في رجليك. فراه واخا انضم لاماسيا في عمره 7 سنين، المعاناة ديما تابعاه، لانه تقريبا قبل اي حصة كان كيمشي معاه باه ولا جداتو اللي ديما حاضره معاه في اي وقيته في ال terrain اللي كان كيستغرق ساعتين، وغالبا الحصص كانوا كل نهار. في لاماسيا كانوا ديما المدربين كيحتاجوا انهم يطلعوا يلعب مع الفئات اللي كبر منه، لانه كما كنقولوا حنايا رجليه سابقين عمره. الموهبة كانت حاضره وفي اي ماتش كان كيبين اللي عنده. هادشي اللي خلى تشافي هرنانديز المدرب ديال البارسا انذاك عيط لامين يامال للفريق الاول اول مرة في حياته ضد ريال بيتيس في 2023. هنا يامال عرف بلي هذه هي الفرصة ديالو واللي جاتو بين يديه، عمر تجي شي واحد من غيره. الا ضيعها عمرو يبدا، ولا نجح فيها غير يخرج عائلته من المعاناة ومن الفقر. في هذا الماتش هذا في الدوري الاسباني دخل يامال وبين كاع اللي عنده وظهر للعالم بلي هو موهبة صاعده غدير كلمتها في السنوات الجاية. كلشي تصدم كيهضر على هاد الاداءات الخيالية اللي كيديرها هاد الدري الصغير اللي دخل كاصغر لاعب في تاريخ البارسا كيشارك في الدوري الاسباني. من هنا بدات سميتو كتنتشر في العالم، بدا المشوار ديالو مع البارسا. بهذا ال niveau اللي بينو غتم المنادات عليه في المنتخب الاسباني واللي اختاروا على المغرب، فين سميتو تفرقعات ديال بصح. ولعل اهم حاجة هي الربح ديال اليورو كاصغر واحد يربحها. هاد الاداءات الخيالية اللي قدمها واللي جات بمساعدة ديال عائلته واكثريه جداته اللي ديما واقفة معاه فين ما مشى وبدات معاه من اللي بدا. ودابا في هاد اللحظة اللي ما بقى والو كاس العالم 2026، لامين جاتو اصابه مع البارسا، وغالبا بنسبة كبيرة غادي يكون حاضر مع المنتخب الاسباني باش يصنع اللي ما عمرو طرا، والبداية باقي قدامه. انت الا وصلت لهنا وعجبك الدري ما تنساش بداك like follow. دابا كيف دري كان معكم حسام، تهلاو.